أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتم بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها، إلا الصلاة على النبي محمد. بآل البيت عرف الصواب، بآل البيت عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، وهم حجج البراء وهم حجج الإله على البرايا بهم وبجدهم لا يستراب. حب حسين جمعنا، حب حسين جمعنا ولمنا ونسانا مصايبنا وألمنا. حب حسين جمعنا ولمنا ونسانا مصايبنا وألمنا، وباركنا إلى أبونا ولمنه بعد ولمنا يا ميلاد الطهور شبل الزكية. حب حسين أخذ عقلي وجنة، حب حسين أخذ عقلي وجنة، يا صاحب حور ما أريدن وجنة، أريد زيارته بالغاضرية. والآن إن شاء الله مع أولى فقرات برنامجنا الشعري مع الأستاذ مجتبى التتان، فليتفضل مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. لهم كن يا حبيب القلب زينا، لهم كن يا حبيب القلب زينا، وأدي لهم بحجم الحب دينا، ودم بجوارهم لتقر عينا، إذا شئت النجاة فزر حسينا، لكي تلقى الإله قرير عيني، طوافك بالضريح يزيح هما، طوافك بالضريح يزيح هما، ويمنحك المسير إليه عزما، ألا سجل مع الزوار اسما، فإن النار ليس تمس جسما عليه غبار زوار الحسين. به يخضر للإسلام عود، به يخضر للإسلام عود، فمنه المجد يشرق والخلود، لقد ولد الحسين السبط حرا، وقرر أن يعيش كما يريد، عزيزا عاش للأحرار رمزا، ولم يخضع كما خضع العبيد، برغم الجور ظل إمام عدل يسير، وخلفه تمشي الحشود، زهير هنا أمام الموت يمشي،
وعن ريحانة الهادي يذود، وناصره حبيب أبا حياة ينصب حاكما فيها يزيد. وللعباس تضحية وبر، فعن إيثاره يحكي الوجود، عليه وآله صلوا صلاة بها يتحقق الحلم البعيد. الحسين اسمه على لساني ألذ من العسل، الحسين اسمه على لساني ألذ من العسل، وما شفت مثلات أخوه الوافي في الحومة بطل. من يشوف الماي يشعر بالخجل، هذا كافل زينب الحوراء وشيال العلم، تقتبس منا الأمم غيرة وإيثار وقيم. في الزمان الموحش نشوف الأمان يمنح العالم حنان، ما يتوه اللي مشى بدربه أبد، واللي يعيش وياه منا يلاقي في الشدة المدد. وانا في هذا العمر لو راسي بالشيب اشتعل، يبعث بقلبي الأمل والحلم وياه هالليلة اكتمل. ليلة الميلاد سجل فيها اسمك بالصلاة، تعلى النبي وآله وعسى الأعمال منك تنقبل. إلى قبيلة عبد القيس ننتسب، ومن ربيعة طاب الأصل والحسب، حب النبي وأهل البيت في دمنا يجري، وتكتب عن تاريخنا الكتب. زيد بن صوحان منا والمتوج والعصفور، حيث يشع العلم والأدب، ومعدن الخير والإحسان معدننا، ومجدنا خالد يا أيها العرب. هذه السلالة من عدنان راسخة جذورها، هذه السلالة من عدنان راسخة جذورها، ولإسماعيل تقترب. لا شك أن رسول الله والدنا، والمرتضى لأحباء النبي أبو. كنتم لقلبي من الميلاد موطنه، حتى حوى من رهيف الحس أثمنه، فالمحتوى حبكم والنبض عنونه، والله لما برى خلقا فأتقنه، صفاكم واصطفاكم أيها البشر. هواهم نطفوا لحن حسيناه، وفي كل نبضة قلب يسري حسيناه، أبد والله ما ننسه حسيناه، ونذكره حتى في حين المنية. سعيد الناس في الديرة وحيها، ألف رحمة على ميتها وحيها عليها، بارك الليلة وحيها يا ابن طه النبي خير البرية. أهل بيت النبي نجمات بسماي، تظل أسماءهم مقرونة باسمي بسماي، وما يروي ضم العطشان بسماي، هم يروون بالشرب الهنية. لم يشهد الدهر بيتا مثل بيتكم، فيه الشهامة والإخلاص والكرم. لا فرق الله ما بيني وبينكم يا آل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، كفاكم من عظيم الفخر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. نشكر الأستاذ الشاعر مجتبى التتان على هذه الكلمات الراقية، ونسأل الله تعالى أن يجمعه في زمرة الحسين عليه السلام.